السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ورجعت لكم بهذا الفيديو، وجبت لكم بهذا الفيديو تطبيق اسمه Swapper. هذا شنو؟ شو صار بيض؟ المهم مثل ما يشوفون الجلتشات بالجهاز. يا الله، هاي هاي، راح اطفي الجهاز وشغله وجلتش خاف يصير ما يفيد. حط في الجهاز وشغله واشوف ايش راح يصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ رجعت لكم بهذا الفيديو، وان شاء الله الجلتش اللي شفتوه بداية الفيديو اللي صار بالجهاز عجبكم. ما ادري شلون صار، هو على شنو صار ما ادري. وطفيت الجهاز وشغلته. فبهذا الفيديو جبت لكم تطبيق اسمه Swapper. مهمة هذا التطبيق انه يزيد لك سرعة الجهاز، شلون من طريقة شلون نقول يصنع لك RAM الك. هسه انا بال S3 هذا مالي، سرعة الرامات عندي 1 جيجا فاصل 4، يعني 400. انا هسه اذا ندخل عليه، انت حوالي تخلي حسب ما الرامات اللي بجهازك. مثل هسه انا هذا راح تلقاه حوالي 200، سوي صفر، هذا هنا رقم. تدخل على هاي مثل ما تشوفون اول وحده بكان اللي راح يخزن بيه RAM. انت بكيفك وين ما تخليه، خليه باي بكان، download، ال RAM الجهاز، اي بكان تريد تخليه خليه بيه. انا مثلا وين خليته؟ خليته وين؟ المهم ما يهم وين انا خليته، نسيته حتى ما يهمك. المهم تخليه باي مكان تريده. تطلع هيجي، طبعا تفعل هاي اللي فوق، تفعلها، تتفعل وتكتب هنا. انا اذا الرامات اللي بجهازي او المعالجات اللي بجهازي ايش قد؟ 1 جيجا فاصل 4، يعني انت تكتب اقل من اللي بجهازك بشوية. اذا هو 2 جيجا تكتب 1 جيجا او واحد وخمسمية. اذا 4 جيجا نفس الاس اكس، الاس اكس اعتقد 4، تكتب 1، 500، 2، كيفك، 1500، 2 جيجا تكتب. ليش؟ اذا تكتب هسه، اذا تكتب اكثر من ذاكرة اللي عندك بالرامات مالاتك راح ما تستفاد من عنده اي شيء، ابد ما راح تستفاد من عنده. فانا، 1 جيجا فاصل 4، فخليه 1000 ميجا، يعني جيجا واحدة او 1 جيجا او اي شيء. مثل ما تشوفون هو هنا يحسب لك بالميجات، فتحط له 1000. هاي الخط تعوفه على راحته، ما تجيس بعد اي شيء. تضغط على هاي ال save اللي جوا، تضغط ال save راح شوي يظل يفتح هيجي، يطلع لك علامة اللي يفتح انه يطلب من عندك صلاحيات root. طبعا التطبيق يحتاج صلاحيات root، والما عنده root ما راح يستفاد من عنده ابد، ما راح يشتغل عنده ابد. فحشوف فرق بالالعاب اللي راح تشغلها. اذا لعبة عندك بيها تقطيع شوية، انا لعبة GTA San Andreas هاي بيها شوية تقطيع، فبعد ما ثبت هالبرنامج اختفى التقطيع ابدا. فبرنامج مضمون وحلو، يحتاج صلاحيات root، ومثل ما تشوفون طريقة التفعيل سهلة، فقط تحفظ وتحط اللي ايش قد انت تريد ويشتغل وياك، ما يحتاج لأي شيء. فلهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك والمفضلة، ومع السلامة.